كويس قوي ان انت جيتي يا ليلي، عايزاكي في موضوع مهم. خير؟ عايزاني في ايه؟ عايزه اتكلم معاكي في موضوع. لا انا اللي عايزه اتكلم معاكي. ارجعي عشان اقول لك كلمتين. حق ابويا اللي انت قتلتيه مش هيروح هدر، وعمي اللي مرمي في السجن ده انا هعرف ابرئه ازاي واخرجه منها. كذاب اللي قالك كده انا عارفاه. كرم كرم كذاب والله. طب كويس، تعالي بقى نقول للناس اللي جوه دي ان كرم كذاب، علشان انا كمان عايزه اقول لهم حاجه تانية. فضايح، تعالي يا جماعه. بقول لكم ايه يا جماعه، عرفتوا اللي حصل؟ مش ماما بتقول ان كرم المحامي كذاب، مع ان بقى كرم المحامي بيقول ان هي اللي كذابه وان هي اللي صورت قعد الفيلا دي لنفسها. اهدي بس كده ليلي وصلي على النبي. بقول لك انت بالذات اخرسي خالص وما تقوليليش اهدي، عشان انا وانت عارفين اللي فيها. ما انت اللي عارفه سرها ومداريه على كل حاجه، مش قادره تتكلمي لانها كاسره عينك ومأكلاكي ومشرباكي. عيب كده، عيب. بلاش جنان. الجنان؟ هو انت لسه شفتي جنان؟ الجنان هتشوفيه دلوقتي حالا. يلا يا ماما، يلا حبيبتي منك ليها، اطلعوا على فوق وكل واحده فيكم تلم شنطه هدومها، عشان هترجعوا تترموا الشارع تاني اللي انتوا جايين منه. ايه ده؟ انت ما عندكيش قلب؟ بلاش فضايح بقى كفايه. هو انت لسه شفتي فضايح؟ الفضايح جايه يا حبيبتي. عارفه ايه الفضايح؟ الفضايح ان حضرتك يا هانم ناويه تتجوزي خطيبي اللي سابني علشان يتجوزك انت. ليه بقى؟ لانه لقى فيكي القلب الحنين، الام اللي بجد، الست الحنينه اللي بتعامل كل واحد بالطريقه اللي بيحبها، عشان كده حبك وسابني. وانتوا مالكوش قعد من النهارده في البيت ده، والحقيقه انا هكشفها، وابويا هجيب حقه. تجيبيه من مين؟ قولي لي تجيبيه من مين؟ على فكره انا امك. عارفه يعني ايه امك؟ عارفه يعني ايه تقفيني؟ انا ساعات مخي بيروح مش قادره اتصور اللي انا فيه. انت ايه يا شيخ؟ انا عملت فيكي ايه كل ده؟ فوقي بقى. انت جايبه سواد القلب ده منين؟ بقول لك ايه؟ الحبتين اللي انت بتعمليهم دول مش هيدخلوا عليا. عارفه يدخلوا على مين؟ على عيل صغير كده زي الواد محسن، اللي هيفضل طول الليل يفكر في الكلام اللي انت قلتيه ويندم ويبقى جاي تاني يوم عايز يبوس ايديكي ورجليكي عشان تسامحيه، لكن انا مش هيدخل عليا اللي انت بتعمليه ده. عشان تفوقي تعرفي انك بتكلمي امك. القلم اللي انا خدته ده هيترد لك عشرات، بس اول ما امسك دليل اعرف اوديكي بيه في 60 داهيه على اللي انت عملتيه في ابويا. ايه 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 ايه